السلام عليكم مشاهدين الكرام. أنا ابن خلدون، عشت في المغرب الأقصى ودرست في فسب جامعة القرويين زمن المارينيين. سأحكي لكم على تدين أهل المغرب وعلاقتهم بالدين الإسلامي وحفظهم للقرآن الكريم. فأما أهل المغرب فمذهبهم في الولدان الاقتصار على تعليم القرآن فقط، وأخذهم أثناء الدراسة بالرسم ومسائله، واختلاف حملة القرآن فيه، أيخلطون ذلك بسواه في شيء من مجالس تعليمهم، أمن حديث والأمن فقه والأمن شعر والأمن كالأم العرب، إلى أن يحذرق فيه أو ينقطع دونه، فيكون انقطاعه في الغالب انقطاعا عن العلم بالجملة. وهذا مذهب أهل الأنصار بالمغرب، ومن تبعهم من قرى البربر المغرب في ولدانهم، إلى أن يجاوزوا حد البلوغ إلى الشبيبة. وكذا مذهبهم في الكبير إذا راجع مدارسة القرآن بعد طائفة من عمره، فهم لذلك أقوم على رسم القرآن وحفظه من سواهم.